السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كويسين وبخير. يسعد الله اوقاتكم حبايب قلبي بكل خير ان شاء الله باذن الله. قراءتنا جديده وحصريه على قناتنا لمواليد برج الحمل. صلوا على الحبيب عليه افضل الصلاه والسلام. كتروا في الاستغفار وفي الدعاء علشان بيغير القدر. اللهم بشرني بما انتظر منك وانت خير المبشرين كلها. ان شاء الله باذن الله هتكون استخاره قويه جدا، جايبه لكم احداث مهمه لازم تركزوا في قراءتكم. وبالنسبه للرساله معاكم 3 ورقات اهم، اختاروا منهم ورقه، كل واحد فيه ورقه 1 ورقه 2 ورقه 3. اختاروا الورقه اللي تعجبكم، كل واحد يختار ورقه وانا هفتح ال3 في الاخر ونشوف الرساله بتاعتكم. صلوا لي على الحبيب. مواليد برج الحمل ينزلوا ويدعموا الفيديو بتاعكم. الفيديوهات بتاعتكم مش عجباني يا برج الحمل، فان شاء الله باذن الله تكون الاستخاره قويه. ونشوف مع بعض الصوره اللي هتطلع لنا الفتره دي. بسم الله. سوره الاسراء. سوره الاسراء. بسم الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. سبحان الله، كانها طالعه لكم وهي رساله من عند ربنا. طيب، اول حاجه الفتره اللي جايه دي هيكون في بركه في ايامكم في حياتكم. من البدايه الفتره اللي جايه دي حرفيا هيكون ان شاء الله باذن الله ذريه صالحه، خبر حلو. فتره بس انتوا عندكم شكوى من تأخير حاجة معينة، أو شكوى من أمور متعطلة عندكم. الفترة دي هتكون فيها انطلاقة جديدة، لأن في ناس ما زالت موجودة في حياتكم عمالة تفسد، ما زالت موجودة في حياتكم عمالة تأذي فيكم، وانتوا من طيبة قلبكم رامين حاجات كتيرة جدا ورا ظهركم. فلازم الفترة اللي جاية دي حرفيا تخلوا بالكم من حاجات كتيرة جدا، لان في امور متعطلة عندكم. كمان البعض منكم باله مشغول بامور عطلانة عنده، بيدعي ربنا في حاجة عمالين ترددوها ببالكم، في حاجة عمالين تقولوا يا رب احنا محتاجينك، اقف جنبنا يا رب ساعدنا. كلام كتير جدا جوه قلبكم. عندكم وعد، والوعد ده في حياتكم ما بينكم وما بين حد. انتوا واعدين ربنا او واعدين بشر، او حد وعدكم وخلف بالوعد بتاعه. في امور عندكم متعطلة، لكن باذن الله هيكون في جوهرة جوه قلبكم، لان انتوا في حاجة هتعملوها جديدة، اول مرة هتعملوها في حياتكم. والحاجة دي هتكون طاقة جديدة، او هتكون امور جديدة، او هتكون استقرار نفسي، لان انتوا شفتوا كتير جدا من امور متلخبطة معاكم في الدنيا. ما لقيتوش حنان من حد ولا عاطفة من حد ولا امور كانت تفرحكم من حد. وعشان كده البعض منكم حرفيا بدأ ياخد قرارات جديدة، بدأ يعمل حاجات جديدة، في اموال عندكم جديدة، في طاقات معينة جديدة، الله اعلم. بس البعض منكم عنده نفور هو وحد، في نفور بينكم وما بين حد، كلام بينك وما بين حد، في نفور في العلاقة الزوجية، نفور في الحياة، في شوية مشاكل معطلين عندكم، او شوية امور حاسين ان هي اخدين من الطاقة بتاعتكم، شوية كلام كده بيحصلوا. بس الفترة اللي جاية دي انتوا هتفعلوا اشياء جديدة، لان طال انتظاركم وطال الانتظار بتاعكم ده خير باذن الله. انتوا رامين همومكم على ربنا، بس في غشاوة على عينكم. يا ريت تاخدوا بالكم كويس جدا من كل حاجة قدامكم، وتتعاملوا يعني بتتعاملوا بطريقة مختلفة، لان بداية الايام اللي جاية هيكون في قضاء حاجة، والقضاء الحاجة دي انتوا مستنيينها من بدري، او بمعنى اصح طال انتظارها. بس في حد عندكم دايما بيخطئ، دايما بيفعل حاجة انتوا مش مريحاكم او مش عاجباكم، او بمعنى اصح في امور عندكم مش جايه على هواكم. طيب، مين اللي عندكم دايما واقف لكم كده زي اللقمه في الزور؟ واقف لكم مش راضي يخليكم تعملوا حاجه، مش راضي يخليكم تشوفوا حياتكم ماشيه ازاي، دايما بيقطمكم بالكلام السلبي، دايما بيأذي فيكم، دايما بيحرق دمكم، دايما بيتكلم كده بطريقه مش عاجباكم. فانتوا قررتوا ان انتوا تبعدوا عن الشخص ده وتمشوا خالص. فعشان كده عايزه اقول لكم ان انتوا الفتره اللي جايه دي هيكون في وعد، الوعد ده هيجي لكم من بره، يعني هيبقى في كلام، وهيبقى في حد هيوفي بوعده، في طاقة جديدة. بس انتوا الفترة دي في شوية لخبطة عندكم، في شوية امور متلخبطة مش ماشية على هواكم، في انعكاسات لامر لسه ما اتقضاش عندكم.
في اموال متاخره عليكم، في حد انتوا بتكرهوه ما بتحبوش ابدا وكل نفسكم تقولوا له احنا بنكرهك، بس في حاجه بتمنعكم او لسانكم بتقولوا لا ما نتكلمش، بس في حد انتوا بتكرهوه اشد الكره ومش عايزينه ابدا في حياتكم، والحد ده مقرب ليكم، خلوا بالكم ان هو مقرب ليكم. اللهم صل وبارك على سيدنا محمد. طيب انتوا مضغوطين الفترة دي جدا وحاسين ان الايام دي تقيلة على قلبكم، مش عارفين ايه اللي بيحصل، بس ربنا هيسترها معاكم الفترة دي وهيسهل لكم حاجات كتيرة جدا انتوا حاسين ان هي مستحيل تتسهل. كمان في ورقة تخص الحكومة او تخص المحكمة هتخلص على خير، انتوا محتاجين تغيير هنا، في زيادة في الرزق، في زيادة في المال، في زيادة في الوضع اللي انتوا في التحسن بإذن الله. بس من وقت للتاني بتجيلكم طاقة إحباط بالكسل والتفكير السلبي والخمول والصداع اللي مستمر، وعشان كده انتوا عندكم عين حقودة وحاسداكم وبتراقبكم في صمت. دايما أقول لكم خدوا بالكم وانتبهوا من أي حاجة في حياتكم حتى من ملابسكم. كمان البعض منكم هنا بدأ يهتم جدا، فعلا حرفيا بدأتوا تهتموا بنفسكم وبدأتوا تعالجوا المشكلة اللي عندكم أو تعالجوا الحاجة اللي بتاخد الطاقة بتاعتكم. انتوا معروفين عنكم ان انتوا اشخاص روحانيين جدا، بتكتشفوا النفاق والكذب وبتكتشفوا كل واحد على حقيقته وبتتعاملوا معاه بطريقه مش زي الاول. يعني التغيير فعلا بان عليكم، او انتوا ما بتبقوش حابين اصلا تتعاملوا في العلاقه دي، او ما بتبقوش تتعاملوا مع الناس اللي هي بتتعامل معاكم بطريقه غير مباشره. في شويه تعب ظاهر جدا على وشكم، وده قلة نوم، رافعين ايدكم لربنا وبتقولوا يا رب احنا محتاجينكم، محتاجينك سهل لنا الامور اللي احنا فيها حاليا. بس في شوية زعل جواكم وبتحاولوا تضحكوا وبتحاولوا تظهروا ان انتوا اقوى ناس في العالم، بس طبعا الطاقة دي مأثرة عليكم، بس بإذن الله هتعدي على خير، وفي كمان عوض من عند ربنا وهيكون رزق واسع. البعض منكم في طريق سفر مفتوح قدامه هيدخل فيه، بس هو محتاج شوية مجهود وشوية عمل زيادة بينك وما بين الشريك او بينك وما بين الشريكة. في مشاعر مستخبية، في امور مستخبية الله اعلم، في شخص هنا بيحبكم ومش راضي يبين او مش عايز يظهر محبته اتجاهكم، او في امور هو بيفكر فيها. في اخذ وعطا عندكم الفترة دي، في تراكمات جوه قلبكم بس مش عارفين تتعاملوا بيها ازاي او مش عارفين تبدأوا ازاي. في كذا امر مضايقكم، دايما بتحس ان انت في تقل على الصدر ومش عارفين ايه السبب. كمان انتوا هنا عندكم الطاقة دي هتخليكم تتغلبوا على اكتر الامور اللي في حياتكم وهتخليكم تدخلوا في فترة حلوة. بس كمان في الغاء قرار انتوا خدتوه يخص عمل حسيتوا ان انتوا تسرعتوا فيه، فدلوقتي بدأتوا ان انتوا تطلعوا نفسكم من القرار ده وهتنهوه وهتحاولوا تكبروا دماغكم شوية. مين الشخص اللي محتاج منكم مساعدة او نصيحة وانتوا هتقفوا معاه وهتساعدوه؟ لو انتوا في علاقة عاطفية اليومين دول حاولوا تحافظوا عليها وبلاش مشاكل كل شوية، وبلاش ان انتوا تغيروا على الشريك بشكل سريع او بشكل طول الوقت علشان الشريك ممكن ما يكونش متعود على كده فده تخلق المشاكل بينكم. مين عندكم عايز يغير تليفونه او عايز يغير حاجة عنده؟ انتوا ناويين تطلعوا تعملوا حاجة جديدة، ناويين تتصدقوا عن مال عندكم او في صدقة جارية انتوا هتعملوها الفترة دي وهتكونوا مبسوطين جدا ان انتوا فعلا هتعملوها. كان في حاجة محيراكم وسمعتوا بخصوصها اجابة او بخصوصها حاجة، حصل الكلام ده؟ سمعتوا بخصوصها امور او امر؟ عايزاكم تحرصوا في التعامل وفي الكلام مع الناس اللي حواليكم، وبلاش من وقت للتاني تدخلوا نفسكم في حيرة وفي تراكمات سلبية، عشان التراكمات عندكم ملازماكم في اكتر من حاجة ومخلياكم دايما عندكم خمول وكسل وارهاق مش طبيعي. كمان البعض منكم عايز يعمل حاجة بس الاهل مش واقفين معاه ومش جايين جنبه او مش واقفين جنبه، وانت هنا يعني ممكن انتوا عايزين حاجة وفي حد واقف في وشكم ومش عارفين. مميزين جدا ان انتوا بتعرفوا حرفيا تظهروا الناس اللي حواليكم. معروف كمان ان انتوا بتعشقوا اللون الاسود
واللون الاسود ده بيديكم طاقة ايجابية، وعشان كده البعض منكم اغلب هدومه سودة او اغلب الهدوم بتاعته فيها اللون الاسود. كمان حرفيا خرجتوا ناس من حياتكم، ومن وقت الناس اللي انتوا خرجتوها من حياتكم دي طول الوقت لا اما التليفون مقفول، لا اما التليفون صامد، لا اما ما بتردوش على حد، بدأتوا حتى التغير يظهر عليكم. في حد بيحبكم قوي، وبمجرد ما بيتكلم معاكم بيعرفكم من نبرة صوتكم، بيقول لكم اذا انتوا فيكم حاجة او انتوا كويسين او انتوا في حاجة بيعرفكم على طول. مين السبب اللي كان تأجيل رئيسي في المخططات بتاعتكم او في التفكير بتاعكم؟ ممكن تكون انتوا كنتوا جايبين مشروع او جايبين ورقة وقلم وبتمشين بالورقة والقلم، وفي حاجات كتيرة جدا اتأجلت عندكم. في عمل جديد وخطوة جديدة في انتظاركم، هتكون مليئة بالتفاؤل وهتظهروا طاقة جديدة. كمان علاقتكم بالحبيب بدأت تتحسن عن الأول. ممكن يكون عندكم انتوا برج الدلو، برج العقرب، برج الأسد، برج السرطان، عندكم برج من دول هيكون في رجوع، أو في حد هيرجع لكم ندمان على قرار انتوا خدتوه أو على موقف حصل، فانتوا من بعد الموقف ده خدتوا قرار. انتوا شايفين نفسكم ان انتوا في مرحلة صعبة، لكن المرحلة دي هتتحول لنجاح كبير جدا في حياتك للأفضل، وهيبقى في بشرة انت منتظرها بقالك مدة هتحصل على خير. طب انتوا محتاجين حد هنا بشدة قوي، في حد عمالين تدعوا ربنا ان هو يقف معاكم، محتاجين حد فعلا. الأيام دي نبضات القلب سريعة عندكم، وبتفكروا كتير جدا، او في حاجات عايزين تعملوها بس بترجعوا لورا ومش عارفين تبدأوا ازاي. اقدر اقول كمان ان هنا في بداية فترة الحصدن الثامن اللي انتوا عملتوه، وفي حلم جميل جدا عندكم هيتحقق، بس حاولوا تستحلوا بالهدوء وبلاش التفكير السلبي مهما يكون، عشان التفكير السلبي بيوزع عليكم طاقة سلبية، وبمجرد ما بيوزع عليكم طاقة سلبية بتتحكم فيكم، ما بتبقوش حاسين بطعم اي حاجة حواليكم. طيب في حد انتوا بينكم ما بينه علاقة بس في اختلاف او في عراقيل بينكم؟ انتوا طول ما انتوا مصممين على حاجة مفيش حاجة اسمها توقف الحلم بتاعكم، مفيش حاجة ان انتوا ترجعكم عن اي حاجة انتوا عايزينها. وبلاش تأنيب الضمير على حاجات انتوا ما عملتوهاش، على حاجات انتوا ما تعرفوش عنها حاجة. دايما عندكم تأنيب الضمير، ودايما ضميركم بيأنبكم في كل حاجة انتوا ممكن يعني فعلا حرفيا يعني ما يكونش عندكم خلفية عنها، وتلاقوا كده الضمير كله عندكم انتوا، او كل الناس تحط اللوم عليكم. الفترة دي عندكم طاقة حسد، والحسد ده مأثر عليكم زي ما قلت لكم في اكتر من حاجة. في اتنين عايزين يعرضوا عليكم عرض، والاتنين دول هيكون عرض حلو، وهتحسوا ان العرض ده جاي لكم من عند ربنا علشان يكون طبطبة على حياتكم. انتوا في اختبار من ربنا، لازم تتحكموا في الوضع اللي انتوا فيه بالعقل مش بالقلب، ما تخلوش العاطفة هي اللي تسيطر عليكم. في مفاجأة حلوة من شخص هيتكلم معاكم وهيوصلكم لطريق خير او لطريق جديد او لموضوع جديد، الله اعلم، بس هيفتح معاكم طاقة تانية خالص. في حياتكم أفعى، أو في حياتكم حد بيأذيكم، حد بيتمنى لكم الشر، وانتوا هتعرفوه فهتتعاملوا معاه بطريقة تانية. في ناس حواليكم أكلت من خيركم ونقرت جميلكم، الناس دي من الناس المقربة لقلبكم. كمان بالكم مشغول وحيرانين جدا في موضوع أو في طاقة معينة، في مشروع أو قرار هتاخدوه الفترة دي هيفرح قلبكم، او ممكن يكون الخبر اللي هيجيلكم بعودة الحبيب. ودايما اقول ما تتسرعوش ابدا في قراراتكم مهما تكون، وما تحكموش على حد غير لما تشوفوا اللي قدامكم يستحق الحكم ده ولا لا. ما تقلقوش لان اموركم كلها هتمشي زي ما انتوا عايزين، اوراقكم كلها هتتم الفترة اللي جاية. ايه الحاجة اللي انتوا فاقدينها ومازال بتدوروا عليها؟ يعني حاجة انتوا فاقدينها، ممكن يكون شعور، احساس، انتوا في حالة فقدان لطاقة معينة، في حاجة انتوا فاقدينها وبتحاولوا يعني يكون في توازن عندكم او في تحقيق. البعض منكم ناوي على حاجة جديدة،
البعض منكم خايف يكون خد قرار ومتسرع فيه. مين الشخص اللي نهيتوا معاه علاقة بسبب فتنة؟ الطرف ثالث موجود، مازال موجود في حياتكم، لسه ما خرجش او خرج فترة ورجع تاني. طرف ثالث عندكم حرف الاي وحرف الان، دول موجودين في حياتكم، والاذى جاي لكم من حرف الان، خدوا بالكم. عندكم حماس وتحقيق امنية. البعض منكم عنده شهرة او انتوا مستنيين شهرة. شوف انتوا مستنيين ايه، انتوا عندكم طاقة معينة جديدة. ايه الحاجات اللي عمالة تزيد عندكم وبتشتكوا منها؟ في استجابة لدعاء عندكم طال انتظاره. الاستجابة دي لا اما زواج لا اما استقرار في حياتك المادية. الفترة اللي جاية انتوا هتحصلوا على حاجات جديدة، بس حاولوا ان انتوا تاخدوا راحتكم في النوم، علشان قلة النوم اللي عندكم دي مسببه لكم ضغوط نفسية، ومفيش اي استكمال في حياتكم بسبب الضغوط اللي مأثرة عليكم. كمان اقدر اقول لكم او ابشركم ان انتوا عندكم قضاء حاجة، وهتبقى حاجة انتوا بقالكم مدة منتظرينها، لكن الحزن اللي عندكم هيتبدل لفرح. وكمان انتوا في هنا زيارة مفاجأة، او حد هيكلمكم مفاجئ، امور هتحصل عندكم مفاجأة الايام دي. مين الاشخاص اللي من ابراج هوائية موجودة عندكم في حياتكم وبينكم وبينها كلام، بينكم وبينهم مواضيع، او في طاقات بتتفتح ما بينكم؟ وبلاش تجيبوا اللوم عليكم في كل حاجة، حاجات انتوا ممكن ما يكونش ليكم ذنب بتجيبوا اللوم عليكم فيها، وانتوا حرفيا ما تعرفوش عنها حاجة، او بتقولوا مش عارفين. في حد حاسس ان انتوا قليلين وبيتكبر عليكم، او دايما بيقول يعني بيبان ان هو متكبر، او هو شخص اناني اصلا، بس بيبان ان هو مفيش زيه، بيبان ان هو عادي وانتوا ما بتحبوش الطاقة دي. مع بداية الايام اللي جاية هيكون في طاقة جديدة. الطاقة الجديدة دي هتخليكم تحسنوا من الأقدار اللي عندكم، وهتدافعوا عن نفسكم بشكل كبير جدا، وهيكون في تحسنات إيجابية. ليه؟ علشان انتوا ناويين على التحسنات اللي انتوا حاليا بتستنوها أو حاليا بتحسبوها بالورقة والقلم. كمان انتوا هنا على وشك النقلة الجديدة، او على وشك الحلم بتاعكم، فاوعوا تتخلوا عن الحلم بتاعكم مهما تمروا بظروف قاسية، او مهما الظروف عندكم تكون أذياكم. في سكة جديدة هتتفتح لكم قدامكم، السكة دي هتكون من عند ربنا، هيكون فيها رزق كبير، وهتلاقوا الحاجة اللي انتوا فاقدينها بقالكم مدة. انتوا كمان قررتوا الفترة دي ان انتوا تبعدوا عن حد متأكدين ان هو ظلمكم وجه عليكم، وعشان كده قررتوا ان انتوا خلاص تنسحبوا عنه. في عقاب، عقاب حد عاقبكم بيه، او انتوا عاقبتوا حد في حياتكم. هو في عقاب عندكم، انتوا عاقبتوا حد عقاب وسبتوه ومشيتوا وقلتوا له حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم، لانه سرق منكم الضحكة وسرق منكم كل حاجة في حياتكم. طيب ايه الحاجة اللي انتوا يعني ليها ذكرى معاكم؟ خاتم، سلسلة، في حاجة عندكم بتحبوا تلبسوها جدا، ليها ذكرى كبيرة جدا عندكم، او ليها ذكرى كبيرة معاكم. وان شاء الله باذن الله الحزن اللي عندكم ده هيتبدل لفرح، وهيخليكم تنسوه بفضل ربنا، علشان انتوا فعلا حرفيا ما بقيتوش طايقين اي حد. حتى الناس اللي عندكم او حواليكم ما بقيتوش طايق فعلا، ما بقيتوش عايزين تتكلموا مع حد، عايزين تفتحوا مواضيع مع حد طول الوقت، مش عايزين ان انتوا يعني مش عايزين حتى حد يهتم بيكم. الامور عندكم بدأت تتغير، او انتوا بدأتوا تتغيروا. مين الحد اللي عندكم بدأ يروح لدكتور نفساني، بدأ يشوف ايه اللي عايز يعمله؟ في امور عندكم بتستجدوها. انتوا دايما بتحموا الناس اللي حواليكم، ودايما بتكرموا الناس اللي حواليكم على نفسكم، وبدأتوا تأذوا نفسكم من اجل الاخرين. ايه النتيجة في الاخر؟ انتوا اللي تعبتوا، والناس اللي كلتوا معاهم عيش وملح ما تمرش فيهم. حصل ولا ما حصلش؟ اتخذلتوا جدا من ردة فعلهم، وعشان كده قلتوا احنا ملناش نصيب في الحب، احنا نصيبنا في الحب ما فيش اي تجديد فيه.
دايما محطوط عليكم في المسؤولية، بتتحملوا مسؤوليات فوق الطاقة بتاعتكم، ومفيش حد واقف جنبكم في اي حاجة. قررتوا ان انتوا تشتغلوا في وضع معين للافضل، وفي تحقيق لاشياء جديدة انتوا قدامكم. حصل عندكم اكتر من مرة خيبة امل، بس برضو مازال بتعافروا وتجاهدوا. ليكم يومين او 3 ايام بالظبط في مكالمة مستنيينها من حد، او في حاجة تخص حد انتوا مستنيينها الفترة دي. بمجرد ما هتجيلكم هتحسوا قد ايه ان ربنا كريم عليكم، ان ربنا هيحقق لكم جزء من حاجة معينة ليكم، او هتبدأوا ان انتوا يبقى في رسالة بينكم ما بين شخص، الله اعلم، بس حرفيا هيكون في تميز حلو وهيكون في طاقة ايجابية. بتعانوا الفترة دي من بعض الوجع اللي في الجسم، او من بعض الامور اللي عمالة تزيد عندكم مخلياكم مش عارفة تتواصلوا مع الناس اللي حواليكم، او الامر المعاكس عندكم مخليكم دايما مش عارفين تشوفوا الناس اللي حواليكم بتفكر ازاي. انتوا عندكم خطوة جديدة او رسالة جديدة او قرار جديد هتاخدوه. كمان افكاركم الفترة دي فيها تسرع وفيها عصبية. حاولوا تهدوا من التوتر وتشيلوا الموضوع اللي مضايقكم، وزي ما قلت تحطوا نقط على حروف وتبدأوا بداية، لان انتوا هنا عندكم نتيجة حلوة. رغم ان انتوا دخلتوا في فترة منعزلة، بس في بعض الامور هتحاولوا تخرجوا منها في فترة ايجابية. في كمان خروج من الطاقة السلبية، وهتخرجوا لعالم تاني او لحياة تانية او لامور تانية خالص، والمشكلة اللي عندكم دي هتنحل بشكل كبير جدا، وهتطلعوا من بعض القلق وبعض الحيرة. عندكم شخص نرجسي، شخص علاقته بيكم مش لطيفة خالص. انتوا هتقيموا العلاقة دي وهتعيدوا ترتيبكم من جديد وهتعيدوا حساباتكم من جديد. لو انتوا عندكم خوف او بعض الامور اللي قلقاكم او بعض الامور اللي عامله لكم اذى، انتوا حاليا هتتخطوا كل المشاكل اللي انتوا فيها، وهيبقى في نصر عندكم، وهتبقى في رسم امور جديدة، في تغيير مكان لمرحلة تانية، او في ازدهار ليكم. كمان انتوا هنا هتبعدوا عن الخلافات كلها اللي وقعت عليكم، وزي ما قلت ان انتوا هتعرفوا الشخص اللي عامل لكم فتنة ونميمة في حياتكم، مش يعني انتوا هتاخدوا بخصوصه قرارات كتير، او هتبدأوا مواضيع كتير بيه. في طاقة تردد للمتجوزين. المتجوزين انتوا بتعانوا من بعض الغموض، او بتعانوا من بعض ان الشريك مهمل معاكم في المعاملة، بس هتكتشفوا سر مخيف ليكم. المنفصلين انا دايما اقول لهم ان انتوا محطوط عليكم، وانتوا اللي بتدخلوا لنفسكم طاقة التردد وطاقة الحيرة، فلازم تطلعوا من الخمول اللي انتوا فيه ومن الطاقة اللي مأثرة عليكم بشكل كبير، علشان انتوا مش حمل اي طاقة سلبية. انتوا بتحاولوا ان انتوا تمشوا او تبعدوا او ترتبوا اموركم، وعشان كده عندكم بدء تيسير معاكم في بعض الامور من بعد وقف الحال. وعندكم كمان حد في العيلة او في المحيط بتاع العيلة هيبقى عليه ضغط كبير جدا الفترة دي، وانتوا هتقفوا معاه وهتساعدوه برضه. انتوا بتحبوا تساعدوا كل الناس ما شاء الله عليكم. طيب انتوا هنا في ترتيب لامور، وفي امور جديدة هتستقلوا بيها، وفي استقرار نفسي وحلو جدا، في استقرار عاطفي. كمان العزاب انتوا عندكم ارتباط، هتكونوا في قعدة حلوة، في مكالمة هتجيلكم الفترة دي هتبسطكم جدا، او في خبر هتسمعوه هيفرحكم قوي. يا رب قراءتنا النهارده تكون عجبتكم. ودلوقتي بقى حان وقت الرساله بتاعتكم. طيب احنا معانا 3 ورقات، كل واحد اختار ورقه. هنجيب دلوقتي الورقات، يعني مثلا في ناس اختارت الورقه دي، وفي ناس اختارت الورقه دي، وفي ناس اختارت الورقه دي، اهم ال3 ورقات، اختار ورقه منهم. طيب احنا هنختار الورقه دي الناس اللي اختارتها. طيب هنشوف رسالتكم الورقه دي، بسم الله. طيب الناس اللي اختارت الورقه دي، ستفرح وستنفتح لك كل أبواب، وسيكون لكم بإذن الله فرحة، ويحكي عنها الجميع، والحظ إليكم. شوفوا بقى انتوا حطيتوا ايه يا الناس اللي اختارت الورقة دي. طيب الناس اللي اختارت الورقة دي هنشوف برضو ايه اللي طلع لها، بسم الله. لا تتسرع فستنول صبرك عن كل ما كنت تريده، وسيتغير حالك إلى الأفضل بإذن الله. طيب دي الناس اللي اختارت الورقة دي. نشوف بقى الناس اللي اختارت الورقة دي.
بسم الله. ستبكي من شدة السعادة، كن واثق في الله، لا تصعب الأمور، فمستقبلك سيكون جميل وطموحاتك دايما عالية. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. طيب كل واحد اختار ورقة هي كانت رسالته. يا رب الفيديو يكون عجبكم النهاردة، ولو طبعا ما تبخلوش عليا باللايك الحلو وبالتعليق الجميل. تحياتي لكم.